السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أنا المواطن الفلسطيني ماجد أبو شرار. حاب اليوم أتكلم بس في شيء كتير مضايقني، ومضايقني جدا لأنه بصراحة بيسيء لقضيتي وبيسيء لبلدي، بيسيء لأي شخص آخر. ألا هو وبتعلق برضه في قصة اللي هو الخلاف الدائر في الشرق الأوسط، واللي مكبره الإعلام واللي بيغذيه الإعلام، ألا وهو قصة سني وشيعي وشيعي وسني ومش عارف إيش. أنا بتفهم مثلا في مواقع التواصل الاجتماعي إنه ناس من العراق مثلا، من سنة العراق مثلا، إنهم يتكلموا ضد الشيعة. ناس كانوا مسيطرين على البلد وراحت من إيديهم وراحت لمذهب ثاني أو طائفة أخرى وزعلانين. بتفهم هذا الكلام، بتفهم هذا كان بيكون موجود في لبنان بمحاصصة مذهبية وكل واحد بده ينتصر لمذهبه. لكن إحنا في فلسطين، معلش بهذه الكلمة، إحنا ما فيش عندنا شيعة، وإذا شيعة موجودين هم موجودين قلية جدا. إشي غير مذهبه أو إشي، يعني معلش كان فلسطين التاريخية 7 قرى في الشمال الشيعية، لكن نتكلم بصراحة ما عادش فيه، هاي القرى راحت باعتباري يعني. فأنا بدي أفهم ليش ندخل في هذا العداء اللي ما بيجيبش مشاكل إلا لقضيتنا. بدكوش تكسبوا أصدقاء، بدكوش تكسبوا الشيعة كأصدقاء، بلاش، بس ما تكسبهمش كأعداء. يعني مش حاب الشيعي يا عمي بلاش، بس يعني هو مش طالب حبك، بس أقل ما فيها يعني احترمه كإنسان. له مشاعر، بدخل مواقع التواصل الاجتماعي بشوف هذا الكلام. احترمه يا رجل، اعمل بأصلك. مع عندنا مسيحيين في فلسطين وانت محترمهم، وانا بعرف هالحكي، وبالعكس والمسيحيين الموجودين في فلسطين لعبوا دور كبير في قضيتنا، وهم اولاد شعبنا. زي ما بتحترم المسيحي، اقل ما فيها احترم الشيعي اللي هو بيشترك معك برضه في نبي. اذا بدي اقول لك، اذا بتعتبروش مسلم احترمه كانسان. وبعدين انا ليش زعلان منه؟ انت ليش زعلان منه؟ هو انسان مش عايش معك، مش عايش في بلدك، ليش زعلان منه؟ بدك تحكي لي بيسبوا امهات المؤمنين وبيسبوا الصحابه وبيسبوا. الحكي اول شيء مش صحيح. يعني انا شفت، قرات، طلعت على كتبهم، الحكي مش صحيح. وبتحداكم تجيبوا كاتب عالم شيعي معتبر سب ام المؤمنين او سب الصحابه في كتب. انسوكم اللي بتسمعوه في الاعلام، هذا كلام، هذا عباره عن بنزين بصبوه في النار الطائفيه اللي بتصير هاي. وبعدين يا عمي لنفرض جدلا انهم بيشتموا، طب ما انا بمشي في فلسطين في الشارع بسمع مسبة الرب والدين من الناس، من الكبير قبل الصغير، وبشوفش حد بيحكي معهم. مسبة الدين والرب بتثيرش مشاعرك، بس مسبة الصحابة وام المؤمنين بتثير مشاعرك مثلا؟ اللي بيفطر في رمضان في عز دين النهار في فلسطين بيستفزكش، لكن مسبة صحابة أو مسبة أم مؤمنين بتثير يعني مشاعرك وكرامتك ومش عارف الحكي هذا كله. طب أنت عارف لما تطلع حضرتك وأنت يعني واثق من نفسك وفارس كيبورد وبتكتب في مواقع التواصل الاجتماعي كلام وسخ عن الشيعة، يعني عملت اعتبار للشهداء الموجودين استشهدوا ومقابرهم موجودة في جنين وفي كل فلسطين، شهداء الجيش العراقي مثلا أو الشهداء اللبنانيين اللي استشهدوا في 47 و 48 واللي استشهدوا مع منظمة التحرير لغاية اتفاقية أوسلو. احترمت مشاعرهم هدول هم في مقابرهم مثلا؟ يعني أنا بدي أفهم، أنت ليش مصر تهين شهيد استشهد عشان قضيتك وفي أرضك؟ بدك تحكي لي عدائك مش مع الشيعة العرب، مع الإيرانيين؟ طيب حضرتك بس تطلع، لنفرض بس تطلع على وسائل التواصل الاجتماعي وتكتب، وضح، ما فيش داعي تعمل لي فيها يعني انه ابو زيد الهلالي تبع السنه. يعني وضح، وبعدين تعال نيجي نحكي ليش بدك تسب ايران برضه. يعني بدك تحكي لي ايران بدها تهيمن على الوطن العربي؟ دخيلك يعني، انت شو إلك؟ ما انت مالكش دوله لسه.
سواء هيمنوا ما هيمنوا، شو مزعلك؟ مزعلك العرب؟ مزعلك انهم والله رافعين ضغط حكام الخليج اللي لهم 70 سنه ما طلعوا فينا رصاصه معطونا نحرر فيها بلدنا. بالعكس كان دورهم طول العمر من يوم القضيه الفلسطينيه ما ظهرت ايام الانتداب البريطاني الى الان، عمره ما كان دورهم الا تآمر على القضيه الفلسطينيه. ليش مزعليتك ايران؟ ايران حولت السفاره الاسرائيليه لسفاره فلسطينيه. ايران بتعاني 35 سنة من حصار بسبب وقوفها إلى جانب قضيتك، مش عشان سبب آخر. ونكون صريحين، بدك تحكي لي إنهم الغرب بيعاديها على أساس يعني إنها جمهورية إسلامية؟ طب ما هي السعودية بتدعي إنها مملكة إسلامية، وبشوف زي السمنة على العسل مع الغرب. لا، إيران بتتعرض لحصار ولمحاربة كل الدول بسبب موقفها من القضية الفلسطينية. ورغم انه في الشيعة في فلسطين يعني هم يعني واقفين مع ناس من مذهب اخر، وبدفعوا 35 سنة فقر وحرمان وحصار اقتصادي قاتل، بدفعوا ثمن وقوفهم الى جانب الشعب ما بيشتركوش معه حسب كلامكم. يعني انتم بتعتبروهم مش مسلمين، بيشتركوش معه لا في دين ولا في غيره. هذا بنمشي حسب كلامكم، لا في قومية ولا في دين. طب ليش بدك تعاديه؟ واحد بيحكي لك انا بدعم فلسطين، ودعموا فصائل فلسطينيه بالسلاح حتى وبالمال وفي غيره وغيره وغيره. انا مش مستوعب موقفكم. يعني انا مش مستوعب موقف الفلسطينيين بشكل عام. مش يعني شوف، انا بتفهم مثلا فلسطيني بينتميش لحماس او الفصائل الاسلاميه بيهاجم ايران مثلا زي اليسار او القوميه، لكن انتم يا وكاله شهاب التابعه لحماس وغيره يعني اكلتوا مصاريهم واخذتوا اسلحتهم الان تاخذوا برضه بتسبوا عليهم. يعني هي ايران وسخه وسلاحها ومالها نظيف مثلا؟ يعني شيء بيخلي الواحد يعني فعلا يتقزز من اللي بيصير في بلادنا. وهذا ان دل على شيء واحد، عن الانحدار الاخلاقي والثقافي اللي وصلت له فلسطين او الفلسطينيين. الفلسطيني كان ينضرب فيه المثل بالثقافه، وينضرب فيه المثل بالتعليم، وينضرب فيه المثل بالتسامح، وينضرب فيه المثل بتقبل كل الناس، حتى اليابانيين اللي وقفوا مع قضيتنا تقبلناهم. وهلا صرنا ما شاء الله بس شاطرين نكسب اعداء، وسياسييننا ما هم السبب الرئيسي في هذا الموضوع. سياسيين وسخين بهم هم مش الا الفلوس وصف الحكي المنمق على اساس بس يضلهم على كراسيهم. انا بدي احكي شغله واحده، عيب احترموا حالكم على مواقع التواصل الاجتماعي. إذا بدكوش تكسبوا أصدقاء ما تكسبوش أعداء. عيب. في ناس ضحوا بحياتهم وهم شيعة عشان فلسطين. اتذكر هالشهاد، روح قبل ما تكتب شغلة على وسائل التواصل الاجتماعي، احمل حالك وروح على مقابر شهداء الجيش العراقي في جنين، اقرأ عليهم الفاتحة وشوف أساميهم وشوف من وين هم. إشي من النجف، إشي من كربلاء، إشي من العمارة، إشي من البصرة. شوف قبل ما تكتب. هذا قبره هناك في فلسطين. احترمهم، احترمهم كناس وكبشر. فقط هذا اللي حبيت أوصله لأولاد شعبي. وأنا بعتذر لأخوتنا الشيعة ولكل شيعي تعرض لإهانة من شخص فلسطيني سواء متواصل بمواقع التواصل الاجتماعي، لأنه شوف في وجهه مش راح تحكي له هذا الحكي. أنا متأكد لو واحد شيعي أمامك مش راح تسبه ولا راح تشتمه، بس لما بتيجي ورا الكيبورد وفيش عندك حدا، بتركب خيالك، بتعمل حالك زي دون كيشوت وهو متخيل طواحين الهوى فرسان. أنا بعتذر من إخوتنا الشيعة في كل مكان موجودين فيه، من أندونيسيا إلى حتى أمريكا. كل شيعي حس بإهانة من كلمة حكاها واحد فلسطيني، أنا بعتذر بالنيابة عن هذا الفلسطيني. وبيننا قضية مشتركة. قضيتنا الفلسطينية قضية عادلة، مش فقط للسني، مش فقط للشيعي، مش فقط للمسيحي، حتى البوذي الموجود وحتى بعض اليهود.
ما بدنا نكسب أعداء لقضيتنا يا جماعة، ما بدنا نكسب أعداء لقضيتنا. شكرا على استماعكم.